في ديوري رب الورى قدوس الخور دام ذاتي وخلام يوما وبعده تقليم خط الخوما دام ذاتي وخلام يوما وبعده تقليم خط الخوما أنباء الأليم والخبير وكان لي واسع والكبير ردت ولكن فساد وللجميع كاس السيدة ردت ولكن فساد وللجميل كاس السيدة أجدد التوحيد والفروع ما تسوف هوى بروحا والعلالة حاد بخده يكشف الضلال مقلب القلوب مختار لي وانخاد لي مطلوب ديني والمصطفى مستقنيا بسري المدفع المصطفى مستغنيا بسري المدفع دفعي وجلبي خدمة العادل مع الأمين والأمين لا أمين وجاءت لله كتابة شديد وخاد لخير الحلال والفنون وإنه المنابر دور بها تحلو لنا الجنان وإنه المنابر دور بها تحلو لنا الجنان
والخطوبة مني تقبل بنا أتوبا يا من الأقدار والخطوبة قال تفيني مقل سرين توبا مني تقبل بنا أتوبا يلاو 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 يا سل أرش يا سل أرش يا خدوس يا ملو تكبير وتقديس سندان عن الأكبار يا باري كونك الجدار أنت سلام إنك المنان دور بها تحلو لنا الجنان أنت سلام إنك المنان دور بها تحلو لنا الجنان يا من الأقدار والخطوبة مني تقبلي بنا أتوبا يا من الأقدار والخطوبة مني تقبلي بنا أتوبا يلاو يا سل أرش يا خدوس يا ملو تكبير وتقديس سندارك الدخل عن الأكدار يا باقي كونك الجدار أنت سلام إنك المنان دور لنا الجنان دار السلام توبا دار المنان دار السلام توبا دار السلام دار الذي كفى الخطوبة إلى ديون سمره يتوبا أذكره إنسان في آخر السلام شكرا يقين أسمى أملا رجعت فيها منه وهو مسلم طيب النفس بفراد وسنن إذا جل كما خجادا ليبيا رغبتي أجادا لله ربي علي كوني عبد الله خير كوني سلمني ني سلاما من كل ما لي ملاما لا توبا شكور تابا
بي أقداما إن شاء جل وفي الإثنين طيب النفس وخشوع العين من ختام إليه ساكرا في سفر الموت نبي ساكرا في اختلافي نفسي فنبتلي بنا تراب وجه بكل اليوم يا وابا يا من يا ابو تطلب الهدايا لمن يحبني ومن إدايا دوري إجعل يا كريم كلا عن اللئيم وديار الجنة تدوم يا سلام لفي دار السلام دار السلام دار السلام دار السلام اجعل سلامة تدوم يا سلام يا ولي لفي دار السلام اجعل سلامة تدوم يا سلام دفيني بماجل فرم دار السلام في يوم لفي دار السلام ربي بيا من الورى ما لا يقال يا خير من رقى وخير من وعى إلا يوسف يا وفي توبة فوق الأسير ومن نخبايا لحبتين ربي خير عافية وجل آياتي آيات شافية مد آيات بفروض وسنن لجنة النعيم في دار نبي آتي من ممات وجل إسابي ما مدى بالخدم نجيتني من ممات والإساب فجل إسابي كل آخرات ساب نجيتني من ممات والإساب فجل إسابي كل آخرات ساب آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعالمين